بسم الله والحمد لله، الحمد لله الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غالياتي، أسأل الله أن تكونوا كامل بخير وفي صحة وعافية وبركة وستر وسعادة يا رب. تكملة للفيديو اللي سبق، هذا الجزء الثاني من القضية تاعي، إن شاء الله نكون راح نفيدكم فيه وتنفعوا وتستنفعوا يا رب. عندي ال thon، ال thon فاني نحتاجو في البيتزات، في الصوالح نحتاجو، خطرات نديرو حتى في البوراك. طماطم مصبرة، طماطم مصبرة اللي عندها كيفاش دير تجيب طوماطيش ولا توفرها في الصيف ولا عندها فريغو. انا صراحة ما عنديش فريغو، كون جا عندي فريغو نصنع هذيك الطماطم المصبره هكاك. ما عنديش فريغو، عندي congélateur ونضايق فيه هكا parce que انا الدجاج ما نشريش دفعه واحدة، يعني نشري بالدجاجه، ما نشريش ثلاثة طول ولا زوج طول ولا عنديش l'espace. Alors que نخلي اماكن زعما هكا في الصيف ونصنع واحد الكمية قليله ماهيش كبيرة بزاف ونستعملها، تعاوني في بلاصة هذه. وحاجه اخرى، هذه تبان لي احسن نوعية، انا نقولها تاع الغزالة تيلواز تاع الغزالة، طماطم ولا في الهريسه فاني شحال مليحة. قلت لكم انا هذا قضياني اللي وريته لكم، بالك راه تاع les riches، بالك راح تشوفوه بلي والله فيه زعما انا الله يبارك يجيني قضيان ما شاء الله، زعما صراحة فيه تنوع، فيه صوالح هكايا ملاح ومفيدين وكذا. وشنو اللي عندها بدائل وتقدر تستبدل حاجة باختها تكون رخيصة عليها ولا ماذا بينا. علاه شوفوا البنات، الكرش ما تقرش وما تعترفش بالماركه. وانا نشري طماطم مصبره كيما هكا ما عم باليش شحال دير، مثلا نقولوا 7000، ولا نشري طماطم مصبره تاع 20000، كيف كيف ضرها كاع ضر واحد، ولا كان فيها نفع واحد. الزيت عندي ديول هكا نشري في الاحتياجات اليومية، في l'enveloppe تاع الاحتياجات اليومية. اللي ما شافتش الفيديو ترجع الفيديو السابق قبل هذا تصيب التقسيم. اوبتيلا الشيكولا يحبوا ياكلوها ذراري مع الخبز. زبدة نشري زوج احيانا ثلاثة. الياغورت نشري نوع الياغورت، كيفاش ندير معاه؟ نخليه هو الاخير كي نقضي ونشوف القضيان شحال جاني اللي يفضل لي، هذاك الباقي نخير هكا شحال ياغورت ونشري. راني ناسيه les papiers cuisson، les papiers هذو، plutôt les papiers absorbants، les papiers absorbants هذو، نشري paquet كورتكس، فيها الله أعلم فيها 8، وقيلة 27000. نشري هكا، نشري paquet، نحتاجها بزاف ونستعملوها بزاف حنا. حاجة أخرى، ما شريتش الملح وما شريتش الخل puisque عندي. لهنا عندي فرينة حمامة شرالي، كنت باغية تجيب لي غير تاع 5 كيلو puisque عندي فاني متزايدة، أيا هو راح شرالي تاع 10 كيلو معليش. الاومو machine، اومو machine فاني قلت تجيب لي وحده صغيرة برك puisque عندي، mais هو جاب لي وحده كبيرة الله اعلم هذه دايرة 49000 ولا 48000. شريت لايف ريحته شابه، نحب تاع الخزامه. رانا في détergent الان. صابون سيدو ما يخطينيش، لازم نصبن به هكا ونرمي في la machine، ولا نسكر في جو ونرمي في la machine. هذه اللي حبيت نقول لكم فاني زادها في القضيان، كون ما زادهاش كون نقص لي القضيان. هذه انا ما نستعملهاش وما نحبهاش وعندي حساسية، كي انا كي وليدي الكبير عندنا حساسية من هذو les produits، ما نحبهمش ما نستعملهمش. هذه الله اعلم راح نردها يرجعها لل supérette. Lave-sol انا كذلك ما نستعملوش بزاف، يعني قادرة قرعه تشد لي حتى شهرين. ما نحبش انا هذو الروائح، عندي حساسية الله المستعان. نحب الجافل، الجافل عندي حساسية منه، ولكن الله غالب. الاولى الجافل نتحملو على جال انه يقتل لي البكتيريا وكذا، بصح lave-sol ما عندي حاجة فيه، ما نحبوش ما نستعملوش بزاف نادرا. صابون liquide تاع اليدين. هذا ضروري. ما شريتش فاني، ما شريتش الجافيل وما شريتش الايزيز puisque عندي. ومن بعد نوري لكم ثاني واحد الوصفة كيفاش تزكوا من الايزيز ويشد لكم. انا بالك قرعه تاع هذيك القرعة الكبيرة تاع ايزيز، تشد لي بخي ليزيز، انا نشري la marque، تشد لي حوالي حتى 3 اشهر احيانا، صدقوني حتى 3 اشهر نتحايل فاني فيها، الحمد لله تكفيني ما شاء الله. الجافيل والايزيز ما درتهمش puisque عندي، تقدروا نتوما اللي ما عندهاش تكتبهم. وننصحكم ما اخواتي، هذا الصوالح غير خطيكم منهم، ما همش ملاح اطلاقا. عندي les sacs de congélation، نشري هذا النوع على جال الدجاج ولا اللحم ولا زعما هكا حاجة هكا تزيد لي من الخضرة ولا ندسها في congélateur ولا ندسها في فريجيدير. نشري هذا تشد لي ياما. ما شريتش فاني les sacs poubelle، حاشاكم اكرمكم الله، ما شريتهمش puisque عندي. قلت لكم قادره، شوفوا تخصصوا 1,200,000 تقضوا كل شيء، بصح يفضل لكم منه خيرة الله للشهر الجاي. شيء الوحدة لازم تقتصد وتتحايل. انا نتحايل، ما نكذبش عليكم، انا صاري لي كالنمله قطرة قطره. هادو هما. عندك لحظة لهنا، انا ولادي ما يشربوش الحليب تاع الشكاير، الله غالب، اصلا زوجي ماهوش متوفر يوميا في البيت، donc ما كاش كيفاش ندير نشري الحليب الا لكاش واحد هكا صاحبو مولا حانوت ولا عيط له قال له راه كاين الحليب يجيب لنا، قليلا جدا، بالك خطره في الشهر ولا. mais هذه 2 كيلو، هذه la marque دير 168,000، الله اعلم. هذه تشد لي شهر، هذه تشد لي شهر. عندي les couches لهنا، les couches نشري دادا على جال الاقتصاد صراحة. أنا بنتي الصغيرة كامل راهي تجاوزت عام، عندها عام و4 شهور هكا، نشري دادا numéro 4. وعندي وليدي راه الان راني نحيلو في ال couche تاع الليل. صراحة هو كون راه نحاه كيما خاوتو شي، انا عجزت عليه برك، الله المستعان لظروف. حاجة أخرى نسيتها، هذا شريته فاني زيادة، ماشي كل شهر نشريه. هذا الخل تاع la machine باش nettoyer به تيربو تاع la machine، هذا نديرو في la machine. هذو هما، الله اعلم، هذو هما مشترياتي. نسيت لكم الكاشير، قلت لك زادو من باري نشريه كل شهر، زاد في le prix. وفاني قلت لك هذا وهذا، هذا déjà صانيبو عندي، lave-sol هذا عندي وراح شراه لي، ربما راح نرجعو، وهذه sûr نرجعها، هذه sûr. وقلت لكم القهوة فاني مضاري نشري تاع 25,000، جاب لي هذيك. سباغيتي مضاري نشري سيم فاني moins cher، جاب لي هذه ماما. الفارينة رحت نشري تاع 5 كيلو، جاب لي هذه، لا بأس. هذو هما الامور اللي زادهم الزوج تاعي. فاني واسمو اومو machine، فاني اومو machine مضاري نختار واحد النوعية واحدة اخرى، الا كتب لي ربي ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله نصورها لكم. الا انه جاب لي هذا لايف، هذا اللايف فاني شباب واقتصادي وكاع ماهوش غالي كيما تاع 69,000 وكاع، ولكن زاد لي في le prix. هادو هما قائمة المشتريات تاوعي. بالك الفيديو الجاي ان شاء الله نكتب لكم باش ديروا لها capture، باش ديروا لها capture وتقضوا. sinon اللي راهي منتبهه مع الفيديو تكتب كلشي. نعاود لكم شراني شاريه. شريت الزيت 4 رواتل حتى ل5 رواتل، الزبدة 2 جبايط كل شهر نشريها، السكر 2 كيلو، الفرينة زوج plutôt اللحظة 2 كيلو، القهوة كيلو، فخوماج نشري هذاك كل مرة نشري ماركه، بصح نشري ماركة مليحة فخوماج ماشي تحضيره. عندك الطعام، مقارون، سباغيتي، الروز كاع كيلو كيلو، كاران كارانتيكا باطا، وشنو فاني، الملح، الخل، هذو ما شريتهمش قلت لكم عندي. اوبتيلا هذيك نشريها غير زيادة للدراري ولا كاش ما ندير بها كاطو. La farine نشري من 10 كيلو حتى 5 كيلو على حسب الحاجه. les couches عندي 2 بايط في الشهر. اومو machine، ولا اللي عندها ماشينه ولا تغسل بيدها ولا تشري الاومو اللي ظهر لها فيه. ال thon، الخماره تاع الكاطو، الخماره تاع الخبز. En cas où الديول كاين اللي ما ياكلوهش كاع، انا جبتو. الزيتون الاخضر جبت غير حق 20 mille، الزيتون الاسود، صابون سيدو، ال liquide تاع اليدين، هذا ما نشريهش كل شهر، هذا شحال يشد لي ان شاء الله، surtout من نسقي على الولاد، ولادي نتبعهم تاع ما يخسروش منا، mais يخسروا بزاف. هذا اللي liquide كي يدخلوا لل salle de bain يغسلوا. قلت لكم الطعام، fromage بيتزا، fromage اللي ياكلوه، boîte fromage راني نسيتها، boîte fromage le président تاع 36 ولا 38 ولا ما عم باليش، راهي لهيك فاني نسيتها، والكاشير فاني جابوا لي راه لهيك نسيتو، و les papiers absorbants فانيك راهم لهيه نسيت ما جبتهمش. من ذاك لا كنت خاصة جفافه، النشافه اللي نمسحو بها الارض، Lingettes عندي ما نشريهاش كل شهر، نشريتها promotion تاع 3 ب15,000 ولا 4 ب20,000 ولا هكا من هذو النواحي. عموما هذا هو قضياني، ان شاء الله ما نكون نسيت والو. الله ينجعل يكون يفيدكم يا لو كان اخت وحده، يا ربي يا رحمن. خلوا لي في تعليقاتكم شراكم محتاجين، شراكم باغيين نشارككم باذن الله. انا صدقوني هذو هما الامور اللي خرجوني من الغرقه، هذو هما الامور اللي هنوني من الدين وهنوني تاع يخلص ما تجي تلحق الشهرية ويخلص الشهر حتى نولي نلقف. هي كاع هذيك المرحلة نوصلوها. وشنو لازم واحد يكون ذكي، ولازم المراة، لانه المراة هي ساس الدار، ما نكذبوش على رواحنا، واه رجال مساكن يحليلهم، ماهيش سهله، ماهيش سهله، المعيشة صعابت، وماهيش سهلة الراجل يكون راجل، وماهيش سهلة الراجل باش يجيب القوت ويجيب الرزق من برا وي combattre ويحارب على جالو، والله ما هي سهله. الله يكون بعونهم، الله يجبر لهم صحتهم، الله يبارك لهم في عقلهم وفي ابدانهم يا رب يا رحمن، والله يوسع لهم باب مدخلهم، ونسأل الله أنه يرزقنا من فضله. الرزق رزقه وشيو، وحنا ما علينا غير الدعاء باش نطلبوه والسعي. رانا نسعاو في هذه الدنيا ورانا دايرين اللي علينا، ولكن الله هو كلش. غالياتي نعاود نأكد لكم دوما على الدعاء، أكثر من الدعاء لأنه يصنع المعجزات، أكثر من الاستغفار، من أذكار الصباح والمساء، ذكر في البيت، قراءة القرآن، راهي أساس البركة. عموما غالياتي، اي حاجة ولا قصرت في حاجة ولا ما فهمتونيش ولا غلطت في حاجة ولا ارفدوا مني، راني اختكم، كي انا كي نتوما، رانا كاع من هذا الوسط العميق. واش نقولوا، الله يصلح حالنا وحوالنا والله يقضي حاجاتنا. والى هنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتن في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.